حروف المد. تذكر جيدا. حروف المد ثلاثة: الألف، الواو، الياء. الصوت الطويل صوت قصير إضافة إلى أحد حروف المد الثلاثة. لنرى كيف يكون ذلك مع حرف الطاء. ننطق حرف الطاء مع الفتحة طاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا طاء. ننطق حرف الطاء مع الفتحة طاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا طاء. ننطق حرف الطاء مع الفتحة طاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا طاء. ننطق حرف الطاء مع الفتحة طاء، وعند إضافة حرف المد الألف ينطق هكذا طاء. ننطق حرف الطاء مع الضمة طو، وعند إضافة حرف المد الواو ينطق هكذا طو. ننطق حرف الطاء مع الضمة طو، وعند إضافة حرف المد الواو ينطق هكذا طو. ننطق حرف الطاء مع الكسرة طي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا طي. ننطق حرف الطاء مع الكسرة طي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا طي. ننطق حرف الطاء مع الكسرة طي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا طي. ننطق حرف الطاء مع الكسرة طي، وعند إضافة حرف المد الياء ينطق هكذا طي. وأخيرا نطبق ما تعلمناه سابقا وننطق الحرف مع الحركة والحرف مع المد طاء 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 طو طو طو. طي طي.
طي طي طي. وأخيرا هذه صفات حروف المد: لا تأتي في أول الكلمة، تأتي وسط الكلمة أو آخرها فقط، لا تقبل أي حركة، ما قبل الألف يكون مفتوحا، ما قبل الواو يكون مضموما، ما قبل الياء يكون مكسورا.